فيديو جديد اليوم. حبيت أعمل هذا الفيديو لأني بغيرت شخصيتي شوي. أوكي، بحكي لكم نكتة مملة تمام. يلا نبدأ نكتة. كان يا مكان في قديم الزمن والسلف العصر والأوان. أوكي، كان في بنت اسمها أحلام، كانت سمينة كتير والناس كانوا يضحكون عليها. تمام. في يوم من الأيام قررت إنها تعمل رجيم. بعد الشهر صارت ضعيفة، تحولت من حلم الوعد إلى أحلام. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. أوكي، بس صاير ملل. وينك يا أحمد؟ وينك يا أنو؟ ترى جنيت، بحس باليوتيوب لما ما أكون معاكم.